بونجور ا توس بونجور ا توت مرحبا بكم في فيديو جديد موجه لجماعة الباك باك توت سيكسيون. اليوم باش نعملوا بريميتيف ان شاء الله. باهي نبداو مع بعضنا. بون جيست باش نفسر لكم البريميتيف شوي. بون قبل انتم عملناو في التروازيام قريتو الديريفي كي ناخذ مثال اون فونكسيون اف ديريفابل سور ان انترفال اي. بون كي نعمل الديريفي نتاعها نلقى اف بريم اكسيتيرا. بون معناتها باش تعديت من اف اف بريم عملت الديريفي. شنو هو البريميتيف؟ بون قبل ما نعمل ديريفي بالطبيعة قبل ما نديريفي الاف يلزم الاف هذه تكون ديريفابل. اف هذه تكون ديريفابل. بون البريميتيف هو شنو؟ هو عكس الديريفي. معناتها البريميتيف معناتها من اف بريم نرجع لاف عبارة عملت البريميتيف. معناتها عملية سهلة جدا. باهي اجاو معايا تو. معناتها الاف هذيا باز كي تعديت لها هنا فما فونكسيون عملت لها الديريفي نتاعها. معناتها الاف هذه هي الديريفي نتاع فونكسيون اخرى. الفونكسيون الاخرى هي البريميتيف نتاعها اللي انتم تعرفوه نسميوها احنا جراند اف. على هذاك باش تعدى هذا يسمى البريميتيف. من الاف بريم للاف نعمل البريميتيف باش نلقى الاف هذه. فهمتوني ولا؟ البريميتيف نتاع الاف هذه هو جراند اف. معناتها باش تعدى البيتي اف يلزم هالجراند اف هذه تكون باش نعمل ديريفي. لوجيك ولا؟ نحبكم تفهموها انتم اصلا. علاش يقول لك جراند اف بريميتيف دو بونديك جراند اف بريميتيف دو بيتي اف سي جراند اف ديريفابل. فهمتوا؟ باش كي ديريفيها نمشي لبيتي اف. ولا كي نقولوا جراند اف ديريفابل عباره قلت الاف هذه اللي هي الديريفي نتاع البريميتيف اللي هي الاف بريم كونتيني. هذاك يقول لك اف كونتيني الور اف ادمي او موان اون بريميتيف. خاطر لازم هالجراند اف البريميتيف يكون ديريفابل باش كي نديريفي نلقى البيتي اف. هاي ترى نوريكم اكثر زوز وحدات نخدمو بيهم اللي هي هذه الفورمة الأولى u بريم دو x فوا u بيسونس n دو x، وهذه اللي هي البريميتيف نتاعها واللي أنا باش نرمزلو بال p هو 1 divisé par n plus 1 fois u puissance n plus 1 de x. وهنا باش نفسر لكم باغ اكزومبل هالراسين كاري دو اكس. الراسين كاري دو اكس هي اوترمون اكس بيسونس ان دومي هكا ولا، واللي هي ايكال بون الديريفي نتاع الاكس هذه هي 1 هكا ولا فوا اكس بيسونس ان دومي معايا ولا؟ الان هذه عبارة يو بريم اكس عبارة يو. الاكس هذه عبارة اليو والان دومي عبارة الان والان هو عبارة اليو بريم خاطر الديريفي نتاع الاكس هي يو بريم. هي عندها الفورمة هذه يو بريم فوا بيسونس ان. دونك هكا نجم نعمل البريميتيف نتاعي اللي هو 1 سور ان بلس 1 والان هي ان دومي. معناتها عبارة باش نقول 1 بالطبيعة لهنا ديزولي ما تنساوش كونستانت بلس كونستانت. هنا بالطبيعة باش نقول 1 سور ان دومي plus 1 fois x puissance 1 demi plus 1 plus une constante. هل 1 demi plus 1 هي 3 sur 2. هذه واحدة 2 مع واحدة هي 3 sur 2 كي نتاع بريميتيف. par exemple يطلب مني البريميتيف دو x puissance n هذه كا بارتيكولي بريميتيف هذه لهنا بي. بون البريميتيف نتاعها هذه هو 1 sur n plus 1 fois x puissance n plus 1 بالطبيعة بليس كونستانت. واضح؟ بريميتيف دين كونستانت a مثل 5 6 البريميتيف نتاعها هو ax بلس b. واضح؟ كي نعطيك مثال بريميتيف دو 6 البريميتيف نتاعها هو 6x بلس كونستانت. نوبلي با الكونستانت. باهي لا اله الا الله محمد رسول الله. نعطيكم اكزامبل تاع بريميتيف. par exemple 5x puissance 4 plus 2x
بلس 3. هذه نحب نعمل بريميتيف نتاعها، هذه الاف. بالطبيعة الاف كونتيني ادمي او موان ان بو معناتها او موان بريميتيف. بون ناخذ اف البريميتيف نتاعها. Alors باش نطبق لهنا 5x puissance 4 donc 1 sur 5 plus 1 sur 4 plus 1 باش نلقى 5 فالبلاصفر هو البريميتيف نتاع x puissance 4 اللي هو 1 sur 5 fois x puissance 5. معناتها هذه ريتو هذه طبقت عليها فورميل هذه 1 sur 1 plus 1 x puissance 1 plus 1. باهي بالطبيعة بلس بريميتيف نتاع دوز اكس هذه. بون انا حاجتي بالاكس اكس بيسونس 1 تولي ان دومي ادوها هيك على روحها بالاصفر باش نعمل بريميتيف نتاع الاكس اللي هي ان دومي فوا اكس بيسونس 2 والبريميتيف نتاع 3 نتاع 3 هذه باش نابليك عليه القاعدة هذه اللي هي 3 اكس. بالطبيعة ما ننساش البلوس وما ننساش constante نتاعي وهكا خرجت البريميتيف. ici je peux f de x هنا désolé. bon هنا نجم نعمل simplification par 5 alors je trouve x puissance 5 plus x puissance 2 plus 3x plus une constante c. هنا نجم يعطيني constante على الجراند f يعطيني مثل f de 0 égale à 1 ونخرج الكونستانت. باهي هذا هو البريميتيف نتاعنا اللي جراند اف. باهي نعطيكم اكزامبل اخر. بون تو باش نعطيكم فونكسيون راسيونيل باش نعمل البريميتيف نتاعها. شوف الفونكسيون نتاعنا بون باش نسميها جي دو اكس ايغال x puissance 2 plus 1 divisé par x puissance 3 plus 3x وكلها puissance 5. Bon, la fonction تاعنا هي x puissance 2 plus 1 divisé par x cube plus 3x puissance 5. هذه باش نوريكم كيفاش نعملوا البريميتيف نتاعها. نرجع نكتب لكم القاعدة لهنا. نعرف إنه البريميتيف نتاع تبدأ عندي فونكسيون بون u prime à la forme suivante u prime fois u puissance n. primitive نتاعها هو 1 sur n plus 1 u puissance n plus 1 plus une constante بالطبيعة. لهنا حاول نخرج الفورمة هذه نجم نكتبها هكا égal x puissance 2 plus 1 fois n'oublie pas le parenthèse. هذه تطلع فوق البيسونس تولي نيجاتيف x puissance 3 plus 3x puissance moins 5. باهي ريتو اليو كيفاش تطلعها. اليو هي اللي عندها البيسونس يعني بيسونس ان معناتها هنا اليو نتاعنا اليو هيكا باش تفهموني. اليو هي الاكس كيوب بلس 3 اكس. اليو بريم نديريفيتها هذه في البريم لازم وراها تكون اليو بريم. نديريفيها هذه باش نعمل لها ديريفي باش تولي 3 اكس كاري بلس 3. باهي اما هنا اون فيت عندي اكس كاري بلس 1 ما عنديش 3 اكس كاري بلس 3. نحاول الفو روندر سو لا فورم سيفونت هذه 3 اكس كاري بلس 3. شنو يطلع هنا نجم نحط 3 اون فاكتور 3. هذه عباره 3 فوا 1 عباره 3 فوا اكس كاري بلس 1. ها هي اكس كاري بلس 1 معناتها هنا باش نضرب في 3 وتولي كيف هذه ونقسم على 3 عباره ما عملتش شيء. بون voici je dois diviser par 3 et multiplier par 3. bon un tiers bon fois 3x carré plus 3 fois x puissance 3 plus 3x
puissance moins 5. واضح ولا هكا؟ وهكا عندي الفورمة U prime fois I puissance n. هكا عندي الفورمة هذه U prime fois I puissance n avec n هي moins 5. اللي هو البريميتيف نتاعها 1 sur n plus 1 fois I puissance n plus 1 plus une constante. دونك هنا ان تير باش نطبق القاعدة هذه 1 sur n plus 1 باش نعمل البريميتيف تاو f سامحوني grand G البريميتيف نسميه grand G de x اللي هو بون ان تير هذه اللي تبقى على روحها كونستانت ما عادش حتى مشكل. بون تو باش هذه U prime fois I puissance n donc fois 1 sur n plus 1 moins 5 plus 1 U puissance n plus 1 U اللي هي x cube plus 3x x cube plus 3x puissance moins 5 plus 1 égale, bon, moins 5 plus 1, ça fait moins 4 fois 3, moins 12. Donc, moins 1 divisé par 12 fois x cube, x au cube plus 3x puissance moins 5 plus 1, elle est moins 4 plus une constante, plus c. alors هكا نكون حسبت البريميتيف نتاعي باهي. ان شاء الله اللي يحب على معناتها نكمل في الحكايه هذيك كيفاش نحسب البريميتيف يخلي كومنتير بيسك تو باش تعدل ليكزارسيس نخدمو اكزارسيس امبورطون هاو كيف ما تراو معايا في الاكران. نقراو l'exercice مع بعضنا. On considère la fonction f définie sur 0,1 par f de x égale à c de 1 moins x carré. Soit f la primitive de petit f sur 0,1 qui s'annule en 0. J'ai la fonction définie sur 0 puis sur 2. Par g de x égale grand f de cos x. Montrer que g dérivable sur 0 puis sur 2 déterminer sa fonction dérivée. On déduit que pour tout x dans 0 puis sur 2, le g de x égale moins 1 demi x plus 1 quart sinus de x plus pi sur 4. Calculer f de 1 et f de 1 sur racine de 2. Bon, نبداو في الكوريكسيون مع بعضنا. ليكزارسيس هذا نتاع في كتاب الباكسيونس حتى الباك بس كيقراو كيف هكا. بون نتبعوا مع بعضنا حتى باك تكنيكي مهم على الاخر باكيكو ان شاء الله تكونوا فهمتوا البارتي الاولى واللي يحب يفهم الاكسرسيس هذا لازم يتبع. نبداو في الكوريكسيون. بون الكيستيون الاول قال لي مونتري كو جي اي ديريفابل سير 0 بي سير 2. بون شوفوا مع بعضنا الفونكسيون جي دو اكس ايكال جراند اف دو كوس اكس. Montrer que g est dérivable sur l'intervalle 0 puis sur 2 et déterminer sa fonction dérivée. B. Petit 1. Tout d'abord, bon, remarquons que g de x est une fonction composée. G égale f de cosinus x. باهي قال لي بينها ديريفابل في 0 بي سور 2. باهي أول حاجة نشوف الجراند اف وين ديريفابل. ساعة الجراند اف نتاعو الجراند اف اي لا بريميتيف دو بيتي اف سير 0,1 معناتها الجراند اف ديريفابل في الانترفال هذا 0,1. واضح الجراند اف ديريفابل sur l'intervalle 0,1. نقول x ونحسب سي جراند اف دو x ديريفابل sur l'intervalle 0,1. باهي في الوسط هذا الكوسينوس اكس
وين ديريفابل؟ بالطبيعة ديريفابل في الانترفال 0 بي سور 2. في الانترفال 0 بي سور 2 ديريفابل sur l'intervalle نكتبوها في الفوار هكا sur 0 بي سور 2. باهي ويلزم نزيد انو كوسينوس ليماج نتاع الانترفال نتاعي هذا 0 بي سور 2 par la fonction cos égale la fonction cos est une fonction décroissante sur l'intervalle 0 pi sur 2. Donc on utilise cosinus pi sur 2 continue bien strictement décroissante sur l'intervalle 0 pi sur 2. Cosinus 0. Cos pi sur 2 0. Cosinus 0 1. ايش نتلاحظ؟ معناتها كي ناخذ اي فالور عاود نكتب لكم ميثود اخرى n'importe quel x, quel que soit x dans l'intervalle 0 pi sur 2, qui n'applique à le cosinus, applique à le cosinus x n'a pas fait l'intervalle 0 1. يا جماعة كي تجيكم فونكسيون كي هاك اف دو كوس اكس ويقول لك بينها باش نفسرها لكم سامحوني كان فما ساده يسمع راه باش لازم نفسر بالميثود هذه باش تلميذ يفهم. حاجتو باها ديريفابل في الزيرو حاجتو باه ديريفابل وين في الزيرو بي سور 2. عينك مغمضة باش ما تدخلش بعضك عينك مغمضة. هالكوسينوس اكس هذه تحط اكس تنظر كوس اكس وتقول ديريفابل وين هو طلب منك. راني حطيت تصير زيرو فهمت. قال لي مونتري كو جرون تي اف دي كوس اكس اللي يجي ديريفابل سير 0 بي سور 2. عينك مغمضة. الفونكسيون الثانية في الوسط ما فما الأولى فما الثانية. عارفة جي هذه ديريفابل على الدومين نتاع الثانية كوسينوس اكس هذه. أما على شرط كي نعمل ليماج نتاع الانترفال هذا 0 بي سور 2 يكون في نتاع هذا في الاف. بون كوسينوس اكس نقول عليها ديريفابل في 0 بي سور 2 ويلزم كي ناخذ اي اكس في 0 بي سور 2 نمبورت كال اكس في 0 بي سور 2 نابليك عليه الكوس يلزم تكون في 0 1. عاد يلزم كي نعمل ليماج نتاع خاطر لهنا الجرون تيف هذه الجرون تيف وين ديريفابل في 0 1 معناتها دومين ديريفابيليتي نتاعها في 0 1 معناتها كوسينوس اكس هذا يلزم يعطيني دي فالور هذا يعطيني دي يلزم يكون يعطيني دي فالور في 0 1. فهمتوا علاش زدت الكونديسيون هذه؟ معناتها كي تجيني فونكسيون كي هكا حاجتو بها ديريفابل في 0 بي سور 2 الوسطانية نكتبها ديريفابل في 0 بي سور 2. الجرون تيف هذه يعطيني الدومين نتاعها من الأول ديجا قال لي هي البريميتيف دي بتي تيف سير 0 1 ونقول الجرون تيف ديريفابل في 0 1 وان كوسينوس اكس ديريفابل في 0 بي سور 2 وكالك سوا اكس في 0 بي سور 2 معناتها كوسينوس اكس في 0 1 في الدومين نتاع الجرون تيف هذه. ونقول هكا ليماج دو 0 بي سور 2 بار لا فونكسيون كوس هو 0 1 اللي هو موجود اللي هو نتاع الاف هذه اللي هو نتاع الاف هذه. الور جي دي اكس alors j'ai de x dérivable sur l'intervalle 0 pi sur 2. تو باش نعمل الديريفي جي بريم دو x اللي هي ديريفي نتاع الفونكسيون كومبوزي نتاعنا هادي اف دو كوس اكس بري ب لا ديريفي دي فونكسيون كومبوزي نورمالمون تعرفوها الديريفي هادي نبدا بهادي هادي كوسينوس اكس نعمل الديريفي نتاع الكوسينوس dérivé نتاع الكوسينوس فوا اف بريم ابليكي à كوسينوس اكس هذه بار ديفينيسيون فورمول في الكور هذي اف دو كوس اكس بريم نديريفي في الوسط هيك فوا اف بريم دو كوس اكس فوا اف بريم ابليكي على كوسينوس اكس. On sait que la dérivée de cosinus x هي moins sinus x. باهي
الاف بريم كنديريفيه معروفة، الاف بريم هي البريميتيف نتاع الاف، تو الاف هي البريميتيف نتاع الاف صغير، معناتها كي باش نعمل الاف بريم باش نعمل لها الديريفي باش نلقى البيتيت اف هذه، معناتها اف بريم هي بيتيت اف خاطر هي البريميتيف نتاع بيتيت اف، هذه تولي اف دو كوسينوس اكس. باهي نرجع للاف نتاعي شوفها قداه، الاف هي راسين دو ان موان اكس كاري، كيف ما تراو راسين دو ان اف دو اكس هي راسين دو ان موان اكس كاري هاك، اف دو اكس هي راسين دو ان موان اكس كاري، باش نعمل اف دو كوس اكس معناتها راسين دو ان موان كوس كاري، هنا نتروف موان سينيس اكس فوا راسين de 1 moins cos carré. Et de cos carré x. On sait que 1 moins cos carré égale sinus carré. Égale moins sinus x fois racine de 1 moins cos carré اللي هو sinus carré. Bon, égale moins sinus x fois valeur absolue de sinus carré, de sinus x. De racine carrée du sinus carré x aux valeurs absolues de sinus x. Désolé. Sinus x. Ben. الاكس وين في الانترفال، الاكس في الانترفال 0 بي سور 2، ونعرفوا انه سينوس اكس بوزيتيف كالك سوا اكس appartient 0 بي سور 2، دونك موان سينوس اكس فوا سينوس اكس. علاه؟ خاطر نعرفوا انه سينوس اكس كار لو سينوس اكس positif quel que soit x appartient à 0 plus 2. Pour x appartient à 0 plus 2. Donc égale moins sin carré. معناتها كعملنا جي بريم نلقى moins sinus carré. متأكد من بعد باش يقول لي اون ديدوير جي دي اكس، باش يقول لي ماني حسبت الجي بري باش يقول لي اون ديدوير جي دي اكس، معناتها باش تعدى نعمل البريميتيف، معناتها باش نعمل البريميتيف باش نلقى الجي. خلينا نقراو الكيستيون تاعنا. اون ديدوير جي دو اكس كيف ما توقعت، قال لي اون ديدوير كو جي دو اكس ايكال موان ان ديمي اكس بلس ان كار etc. Alors je dois déterminer le primitif. Ici nous avons que g' est moins sinus carré. Bon, هنا باش نستعمل اللينياريزاسيون، فما حاجة اسمها اللينياريزاسيون، معناتها سينيس كاري باش نكتبها اوترومون. ركزوا معايا لهنا على الجنب. نعرفوا انه كوس كاري اكس بلس سينيس كاري اكس égale 1.
نعرف زاد انه كوس كاري اكس موان سينيس كاري اكس هذه، لان انا ما نحبكمش تحفظوا ولا نحبكم تفهموا، باش الفورميل كي تنساوها تنجموا تخرجوها. ايكال كوس دو اكس، هذا نحط عليها هذا نحط عليها دو. كي نجمع هذه وهذه هذه وهذه سينيس كاري، كي نعمل ان بلس دو شني باش نلقى؟ كي نعمل ان بلس دو باش نلقى دو كوس كاري اكس ايكال ان بلس كوس دو اكس. شنو معناتها كوس كاري اكس ايكال، باش نلقى كوس كاري اكس 1 بلس كوس دو اكس سير 2، معناتها 1 بلس كوس دو اكس sur 2. Avec la même façon, pour trouver le sinus carré de x، خاطر هذه ما نجمش نعمل البريميتيف نتاعها، عندي sinus carré de x، عندي u puissance n وما عنديش u بريم التالي، فهمتوني ولا؟ باهي، باش نلقى sinus carré باش نعمل 1 موان 2، باش نخدم نفس الخدمة. كيفاش نعمل 1 موان 2 باش نعمل ميم ترافاي لهنا، 1 موان 2 باش تعطيني 1 موان 2 باش تعطيني 2 sinus carré x، اما هذه تولي 1 موان كوس 2 x، معناتها sinus carré x هي نفس الخدمة. باش نعمل 1 موان 2 باش نلقى 2 سينيس كاري اكس يقال 1 موان كوس دي اكس، معناتها سينيس كاري اكس هي 1 موان كوس دي اكس، لا إله إلا الله محمد رسول الله، ديفيزي بار 2. باهي، نجي لهوني ونعوض موان سينيس كاري معناتها جي بريم، ونعوض هاك السينيس كاري نعوضها ب 1 موان كوس دي اكس سور 2، معناتها تولي موان، وأنا نحط 1 موان كوس دي اكس سور 2، وهكا الموان باش تدخل تولي موان زان دومي بلس كوس دو اكس سور 2. وهذه نجم نعمل البريميتيف نتاعها. تاو جي دو اكس باش نعمل بريميتيف، الوغ لو جي دو اكس نتاعي نجم نحسبها. لو بريميتيف دو موان ان ديمي هو موان ان سور 2 فوا اكس. لو بريميتيف دو ان ديمي كوس دي اكس، احنا نعرفو انه في السيركل تريغونومتريك قمروها، هذا السينوس هذا الكوسينوس هذا الموان كوس هذا الموان سينوس، باش نعطيكم استيوس تو. باهي، يا بسم الله يا ربي. باش تلقى الديريفي تمشي في السونس نتاع اللونغير، هذا الديريفي. البريميتيف هو العكس، عكس اللونغير، هذا البريميتيف، معناتها البريميتيف نتاع الكوس هو سي، اما رد بالك البريميتيف نتاع كوس ا اكس هو 1 سور ا سينيس ا اكس، يعني الأ هي 2، ردوا بالكم. بريميتيف دو كوس ا اكس هي 1 سور ا، معناتها لهنا باش نقول بريميتيف نتاع كوس دي اكس ريتوها، الدو راهي كونستونت باش تبقى على روح، بريميتيف نتاع كوس دي اكس باش نكتبو باللاصق هو 1 سور ا سينوس دو اكس. خاطر نعرفو باش نكتبها لهنا انو الكوسينوس ا اكس بريميتيف نتاعو هو 1 سور ا سينوس ا اكس. فهمتوني؟ نقسم على ا. بون نرجع نحط اللي ناقصني، عندي لو بلوس راني باش نحطه تو، بلوس هكا، و ديفيزي بار 2 راني باش نحطها تو، هذا كل على بالطبيعة باش تولي بلوس كونستونت مننساش،
alors on trouve moins 1 demi, bon, moins 1 demi x plus 1 quart sinus de x plus constante. نرجع ترى نشوف الكونستانت اللي تنخرج. هيك moins 1 demi x plus 1 quart sinus de x كونستانت نبينها بي سور 4 ريغال يعني لقيت moins 1 demi x plus 1 quart sinus de x مازالت كونستانت باش نبينها بي سور 4. اما ما تنساش انه هو قال لي la primitive qui s'annule en 0 qui s'annule en 0 معناتها الجراند تاف هذه يولي 0 في 0 معناتها لهنا يلزم نلقى 0 باش نلقى 0 نكتب 0 بي سور 2 ناخذ لونجل بي سور 2 الكوسينيس في بي سور 2 يعطيني 0 معناتها اف دو كوس بي سور 2 اف دو 0 معناتها الاكس لهنا نعوض معناتها جي دو بي سور 2 يقال اف دو كوس بي سور 2 يقال اف دو 0 اللي هو 0 خاطر الجراند تاف سانيلي في الزي في 0 بون. لهنا البريميتيف راكم تلاحظوا لقيتو كيف مطلب هو موان ان ديمي ب. اون سي كو نعرف انو جراند تاف في الزيرو ايكال زيرو الوغ باش نعمل جي دو بي سور 2 اللي هو ايكال اف دو كوسينوس بي سور 2 والكوسينوس في البي سور 2 ايكال زيرو ايكال اف دو زيرو ايكال زيرو. بون اف دو زيرو دونك جي دو بي سور 2 ايكال زيرو هكا ولا. نجي لهنا ونعوض الاكس بالبي سور 2 جي دو بي سور 2 ايكال moins 1 demi fois pi sur 2 moins 1 demi fois pi sur 2 plus 1 quart. Bon 2 fois pi sur 2 pi x باش نعوضها pi sur 2 تولي 2 pi sur 2 اللي هي pi سينيس pi زي 0 plus 1 quart fois 0 plus la constante. نعرف انه جي دو بي سور 2 اف دو كوس بي سور 2 اللي هو اف دو 0 خاطر قال لي لا بريميتيف كي سانيلون 0 ايكال زي 0 الور سي هذه معناتها موان بي سور 4 plus c égale à 0 donc le c الكونستانت نتاعنا هي بي سور 4 وهكا لقيت البريميتيف نمشي من بعد للسي هذه ونعوضها بي سور 4 فهمتوني ولا معناتها البريميتيف نتاعي جي دو اكس ايكال bon g de x égale moins 1 demi x plus 1 quart sinus de x والسي لقيتها بي سور 4. باهي ركز معايا تو باش تأكدو خدمتنا صحيحة. moins 1 demi x plus 1 quart sinus de x moins 1 demi x plus 1 quart sinus de x moins 1 demi x plus 1 quart sinus de x كيف ما توقعنا خدمتنا صحيحة. هيك جي دو x égale moins 1 demi x plus 1 quart sinus de x كونستانت لقيناها بي سور 4. باهي كان عجبكم الفيديو نكمل لكم الكيستيون 3. كان لقيت فما تفاعل نوعدكم نصلح لكم كيستيون 3 ما فماش تفاعل الله غالب معناتها ما فماش تشجيع نخدم معكم في خدمة طيارة على الاخر. للأسف كونسيرنو جماعة الباك الفيديوهات ماكمش تبعوا برشا وما شوية تشجيع باش واحد يزيد يخدم لكم برشا اكزارسيسات. تنساوش تعملوا ابوني اللي يتبعوني نقول لهم ميرسي بور فوتر اتونسيون ان شاء الله ربي ينجحكم. الى اللقاء في حصة قادمة.